وصية عظيمة للنبي صلى الله عليه وآله لكل زوج، إذا أتقنها وفهمها وأدركها ستعطي هذه النصيحة مفاتيح التعامل الصحيحة مع الزوجة. يقول صلى الله عليه وآله في ضمن وصية: ولا يقبح لها وجها. الزوج ينهى النبي صلى الله عليه وآله أن يقبح لزوجته وجهها. يقبح يعني توصف شيء من أحوال الزوجة سواء الخارجية منها أو المعنوية بالقبح. أكلة ما عجبتك لا تقولها أكلة فلانة أحسن من أكلتك، طبخ فلانة أحسن من طبخك، فلانة أنظف من عندك، فلانة أجمل من عندك. هذا خطر كبير وجرح مو بالسهولة ممكن أن يشفى في قلب الزوجة. لا تقبح لها وجهها. إذا تريد توجه ملاحظة كون فنان بهذا المجال أيها الزوج. جزاك الله خير، طبخش جميل رائع لطيف، لكن لو شوية الملح أكثر. تنظيفش جميل لطيف، تنسيقش للأشياء، بس أتمنى لو هذا بمكان هذا. وهكذا تصرفك سلوكك مع فلان مع فلانة جيد، لكن لو شوية ملاحظة. لا تقبح لها وجهها، ترتاح وتسلم وتحافظ على مشاعرها وتستجيب لك دائما إن شاء الله.